المشروع ديالي اللي بغيت نهضر معاك فيه وما حملتينيش نهضر معاك فيه وفيه الملينات، فسهل. دابا هذا الوقت ديال الانتخابات، عباد الله كيشريو على الانتخابات. انا préparé ال terrain، انا الزنقة اللي ساكن فيها الحومه كلها كتعرفني. مشيت شريت عباد الله، ما كاين عام 50 درهم يعطيك الصوت ديالو، 50 درهم يعطيك الصوت ديالو. عرفتي المواطنين محتاجين يعطيك صوته ديال الليلة وانت يا دير ما بغيتيش تسنين. بالعافية هي قول لي قطعتي الاشواط بعدها. ما تخممش، انا راه préparé ال terrain عاد جيت عندك. زيد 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 زيد. غادي نشريو الاصوات من بعد. نعم سيدي، نتايا مسوقر غادي دوز رئيس، غير غادي دوز رئيس. الخدمة فين كاينه؟ غير غادي تحط نعم سيدي رجيلاتك في البيرو ديالك، ديك الساعة غادي يجي واحد l'entrepreneur اللي انا متفق معاه، لان كاين واحد المشروع في الدرب ديالنا غادي يعاودوا داك الشانطيات كلهم ديال الحومه، حيت مع دوك القوادس اللي تفرقعوا مع داك الشيء ما مصاوبش داك الشيء مزيان. دابا هاد l'entrepreneur تا هو فيه الغش، ولكن حنا مالنا سوقنا، عباد الله اللي غيغرقوا، حنا مالنا. غادي نجمعوا داك الشيء وغادي نجيبوا داك المشروع وغادي نعطيوه هو ال marché، غادي ياخذ من عندنا ال marché.